اللهم إن كنت أفعل ذنبا يمنع فرحتي واستجابة دعائي فاغفره لي يا الله. يا رب طهرني من كل الذنوب وغير حالي لحال تحبني به يا رب. اللهم قدرتك أقوى من ضعف حيلتي ورحمتك أوسع من قلقي. مد لي بالنور طريقي وقوي قلبي. اللهم وكلتك أمري فأنت نعم المولى ونعم الوكيل يا الله. سلام يا الزينات، وش حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكون الصحة ديالكم غاية والحالة بخير. اليوم طليت عليكم بفيديو راح نبارطاجي معكم واش درت في هذا النهار، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تستفادوا من هاد la vidéo. واش نقول لكم، ديروا لي j'aime يا الزينات، ما راكم خاسرين والو كي ديروا لي j'aime. والحاجة الثانية انكم اذا كنتوا تشوفوا في القناة لاول مرة، شوفي برك يا الزينة، اذا ما راكيش مشتركة في القناة نقول لك اشتركي في القناة، وتاني شوفي هذاك الجرس زيدي فعليه وانضمي لينا. ومرحبا لكل وحده، بكل وحده دخلت للقناة جديدة، نقولها ان شاء الله تستفادي في القناة وان شاء الله تاني ترتاحي فيها. وهذا ما كان، ودايما دايما مرحبا بكل وحده معايا من العادة في القناة. نقولها شكرا على كامل التعليقات، شكرا على j'aime، حتى اللي ما دارتليش j'aime نقولها معليش شكرا. هذا ما كان la journée تاع اليوم. كيما شفتوا بديت نستف واش جاب لي الزوج تاعي، ستفتهم رجليتهم. انا تلقاوني دايما نقولوا شري لي شوكولا، شري لي ال flan، هكذا كي نطيح en panne نلقاو واش ندير له تحليات. هي والله غير ندير بزاف تحليات، parce que هو دايما دايما يقول لي دير لي حاجة حلوة باش يحلي بها في السهرة. ما تلقاونيش نبارطاجيهم معاكم بزاف لانه دايما نخدمهم تاع الزربه، ما عنديش الوقت باش نبارطاجيهم معاكم. في اخر لحظة هكذاك تنفح لي نقول استنى ندير تحلية وما نكونش موجده روحي باش نصور. بصح ان شاء الله مرة على مرة كي ندير هكذاك تحليات سهلين وبنانين، surtout دوكا جاي رمضان نحتاجو نديرو هكذا تحليات بنان على رمضان، ان شاء الله نبارطاجيهم معاكم. واش نقول لكم، كثروا لي les j'aime برك في les vidéos تاعي ودعموني في القناة باش القناة تكبر اكثر واكثر، واكيد انا نزيد نتهلا فيكم اكثر واكثر ب les vidéos. هذا ما كان. بعدها اليوم حبيت نخرج نحوس، هبطت ل village موسى، قلت نضرب دوره في الحوانت تاع التم لانه انا ما تلقانيش بزاف نروح ليهم. et ben اليوم قلت والله غير نروح نضرب نشوف واش كاين. خرجت مع ماما، هي كانت تحوس على شوية جبب ليها، l'essentiel قلنا ندورو الدورة، parce que كاينين حوانت التمين les prix تاعهم raisonnables وملاحين، يعني صراحة بزاف les prix تاعهم تما ملاحين. وهذه هي. تاني دخلت نشوف الادم كاش حوايج نشريلو. ما انا ادم ما كثرتلوش الحوايج هاد العام، parce que تاع العام اللي فات كنت شريتهم له شوية كبار، donc راه يلبس فيهم، ما حبيتش نضيعهم parce que عبالكم الحوايج تاع الدراري الصغار يكبروا عليهم بالخف. donc قلت علاش نزيد نشريلو، شريت له غير عفايس هكداك صغار. ودوكا راني حابة نزيد نشريلو كاش ما يعني كاش حوايج هكذاك جداد، جاكيت تكون هكذا. l'essentiel والله تلفت لي واش نشريلو parce que la taille تاعو vraiment ناقصه هاد العام. الحانوت اللي ندخلو يقول لي la taille عامين ما كانش، هو شوية ما جايش هاد الصح تسمى نشريلو اقل من عامين، 18 شهر. الحانوت اللي ندخليه يقول لي ما جبناش السلعة تاع عامين. donc تلفت لي قلت له يعني مزية عنده الحوايج تاع العام اللي فات اللي مازالوا يجوا قدو، parce que كيما قلت لكم كنت دائما كي نشري له الحوايج نشري دائما la taille تكون شوية كبيرة عليه باش يلبسهم اقل شي عام ونص عامين يستفاد منهم، خير ما نروح نقعد كل خطره نشري له لبسه يلبسها شهرين ثلاثة ويرميها. هذا هي، هذا ما كان. حبيت نشارك برك معكم هاد العفسة. وبعدها دخلت نزيد نشوف الحوايج تاع les couvre-lits. l'essentiel انا نحب كي نروح ل village موسى هذيك عندها محلات باينين، سما باينين البلايص تاع الحوانت اللي تماك، ماشي في كيما ال Camp Chevalier. Donc دخلت ليهم كامل كامل، اللي يبيعوا القشوشيت اللي يبيعوا كلش دخلت ليهم. و les prix كاينين الحوانت كيما نقولوا surtout الحوايج اللي تمين تلقاهم raisonnables خير من ال Camp Chevalier. هذا ما كان. علاش ما نحبش نروح ليها بزاف؟ parce que ما كانش حواينت بزاف، يعني ما عندكش ال choix واش تخيري. Par contre Camp Chevalier فيها العجب المعجب، تلقاي الدنيا كاملة معبيه تماك، وزيد انا قريبه ليا يعني كي نخرج vite fait نكون فيها. هذه هي وهذا هو. وكشوشيت ولا المواعن كيما نقولوا لهم، كيما تقولوا لهم حنا نقولوا لهم القش، وفي ولاية خلاف يقولوا القش الحوايج، حنا non، حنا القش هو المواعن. D'accord البنات، نحب دائما نحكي معاكم بلهجتنا الجيجليه باش تتعرفوا عليها، على هضرتنا، على الكلام تاعنا. هاني دخلت كيما قلت لكم نشوف القش، نحب بزاف هادو القشوشيت. هي ماشي غير انا خرجت لماما خرجت ليها نحب قش يعني grave. هي تاني كيما قلت لكم دخلت كاش ما تشري وشرات، وما صورت لكمش برك واش شرات. ومن بعد افترقنا ورحت انا للدار. هذه هي village موسى اللي ما يعرفهاش، وعلى بالي بزاف تعرفوها، surtout الناس تاع جيجل centre-ville يعرفوها، même الناس تاع كاوس، الامير، الطاهر يعرفوها، parce que la gare تاع village موسى راهي هنا. هذا ما كان، صوت لكم مقتطفات معاكم للناس اللي تقولي فلا بدلي لنا شوية، ادينا نحوسو، ورينا الطرقه. هاني نوري لكم يا الزينات من عيوني، كي نقدر نلقى فرصة باش نصور لكم هاني نصور لكم بلا ما تقولوا لي. بعدها دخلت للدار directement للعشاء. العشاء اليوم خيرت ندير لهم les sandwichs بواحد التكتوكه تجي بزاف هايلة وبزاف بنينه. كيما راكم تشوفوا جبت حبه تاع طوماطيش، حبه تاع بصل، حبه تاع جريوات، وحبه تاع فلفل طرشي، وشوية سكالوب. شوفوا قطعت هذاك البصل، حنقطعه الى مربعات صغيرة ونحطو يتقلى في المقله تاعي عادي. يعني حبيت نبدل la farce تاع les sandwichs تاعي، ماشي دائما ندير les frites، ماشي دائما ندير هذاك تاع الدجاج، donc حبيت نبدل شوية، نبدل من les frites. donc حطيت هذيك بصله، غير حبه بصل، la quantité هذه ما حاش تكون كبيرة، تسمى غير قيس حوالي 4 ساندويشات فقط. وانتم دائما انا نعطيكم مقادير قليله وانتم ديروا بمقادير، يعني ضعفوا المقادير. حطيت هذيك الحبة تاع بصل تتقلى لي مع هذاك الفلفل مع شوية تاع الزيت، نقصت النار عليها باش ما تحرقليش، وزدت رجعت لهذيك الحبة تاع الجريوات. هنا تقدروا تربيوها، انا قلت non، حبيت نقطعتها هكذا صغيرة صغيرة باش تجي بنينه. شوفوا الجريوات كي تتقلى وهكذا وتتحمر ولا غير تجي بنينه، انا نحبها كي تعود مقلية. donc قطعتها كيما راكم تشوفوا vraiment vraiment مربعات صغيرة، منها التكتوكه تاعي تجي زاكية، ومنها يتبدل تاني ال goût تاعها، ما يجينيش غير البصل والفلفل. تقدروا هنا تاني تربيو زروديه، انا قلت معليش غير حبيت نديرها بهاد la façon. ومن بعد غطيت عليها باش هذيك الجريوه تاعي تتقلى لي بالخف ويدخلها الطياب، ونقصت bien sûr النار. هنا جيت نحركهم، درت شوية تاع زيت، لقيتها نشفت لي من الزيت، parce que ما نحبش نكثر الزيوتات في التكتوكه باش ما تجيش تقهم وتجي فيها بزاف ليدام. شوفوا نخليها تتقلى على نار قليله وتقلى بالخف. علاش ما حبيتش نقوي عليها النار؟ parce que ما كانش يعني حاجة كبيرة، mais كي تعود عندي تكتوكه يعني طاجين يكون معمر لازم نقوي عليه النار. بعد جبت هذوك المرصوات تاع الدجاج قطعتهم الى مربعات صغيرة ونحطهم يتقلاو مع هذيك التكتوكه. هذا ما كان. كاينين اللي تقولي فلا حنا ماشي دائما كاين الدجاج. شوفوا تقدروا ديروا هذيك التكتوكه وبعد ما تتقلى معاكم bien زيدوا لها هذيك حبيبه تاع طوماطيش، كي تتقلى مليح مليح ديروا بواطه تاع ال thon، تاع طوماط ولا تاع زيت كيما حبيتو، وديروهم في les sandwichs تاعكم، والله غير يجيكم بزاف بنان. منها تسلكوا رواسكم، منها كل خطره نبدلوا عفايس هكذاك جديدة يعني للعشاء. l'essentiel حطيت التوابل اللي دائما نحطهم في كل فيديو، واللي هما درت لهم بودره تاع الثوم، فلفل الكحل، وتوابل الشاورما والعكري. هذا واش درت. ودرت بواطه تاع petit suisse البنات باش تجيني هاد التكتوكه تجي بنينه. تقدروا ديروا yaourt nature، انا درت petit suisse كانت عندي. ونزيد نقلي هذوك المرصوات تاع الدجاج، نزيد نقليهم مع ديك التكتوكه. شوفوا تجي واحد البنه هايلة. زدت عليهم هذيك الحبيبة تاع الطوماطيش اللي قطعتها الى مربعات صغيرة. هذا ما كان. نحب دائما نشارك معكم افكار للعشاء للناس اللي تحصل تتلف لها واش دير، انا نبارطاجي معكم. وانت دائما شوفوا نقول لكم عفسه، دائما كل وحده تزيد اللمسة تاعها، الطريقة تاعها. اذا عندك عفايس خلف في الدار زيديهم، فهمتي؟ انا بارطاجي معكم واش درت وانتم زيدوا اللمسة تاعكم. هذه هي، هاي لكم التكتوكه. تقدروا البنات اصلا تاكلوها غير هكذا، شوية خبز ولا شوية كسره سخونة وانتم تعشيتوا عشاء وعليه الكلام. هذا ما كان. تقدروا ديروا عليها معاه كيما نقولوا شلاضه، البيض. انا بارطاجيتها معكم باش ندير هاد les sandwichs كيما قلت لكم، باش نبدل ما يعني نبدل les sandwichs ما يجوش كيما العادة. هاي لكم التكيتكه تاعي واجدة. ثاني تقدروا البنات هذه تكتوكه يعني تضاعفوا لها المقادير وديوها ديروها في الخبيزات تاعكم، يعني في الكوشة، les soufflés ولا بيتزا محشيه، تجيكم ثاني هاد التكتوكه بنينه. هاي لكم جبت الخبيزات تاعي، حطيت قليت شوية تاع البيض، حطيت شوية تاع البيض ونزيد شوية تاع الشلاضه، شوية تاع ال fromage râpé. يعني تقدروا تستغناو على هذه المرحلة، انا كي كان عندي حطيته شوية تاع الشلاضه، شوية تاع طوماطيش، وشوية تاع بصل. وهذا هو العشاء تاعنا ويجي بزاف هايل. واليوم ما خيرت، هنا درت شوية تاع المايونيز، خيرت اني ما نحطوش ال paninos. على بالكم علاش؟ خاطرش درك هذا الخبيزات جايين معمرين محشيين، لو كان نحطهم في ال paninos راح يخرج لي الحشو تاعي على برا. et ben فضلت اني نديرهم في هذه المقله، وانتم اذا ما عندكمش هذه المقله عادي ديروا في اي مقلة متوفرة عندكم. l'essentiel باش تخدموا les sandwichs تاعكم هكذاك. هذا ما كان. شوفوا وانا خيرت كيما راكم تشوفوا نديروهم في هاد الخبيزات كبار، يعني كبار ويشبعوا، ويعني ما كثرتش، ما درتش quantité كبيرة. هذا ما كان. وهذه هي درت شوية تاع المايونيز كانت عندي، يعني حبيت نستغلها وهكذا سلكت روحي باشا، ساهل وبنين ويوجد في اسرع وقت. هذه يعني العشوات نديرهم كي نكون خارجه ولا عندي خرجه، يعني على بالي بلي كي ندخل للدار ما رايحينش يديو لي الوقت بزاف. هاي لكم شفتوا بلي كي نحطهم في هاد المقله ما يطبزوش، يعني ما يخرجليش الحشو. mais لو كان نديرهم في ال panineuse على بالي بلي واش كاين لداخل راح يخرج لي، ويجيو صدقوني يجيو كانهم مخدومين في ال panineuse. يعني même اللي ما عندهاش panineuse تقدر تسلك راسها بهاد المقله، تخدم فيها بزاف عفايس هايلة. هنا هاوليكم بعد ما وجدتهم وخدمتهم قلت نقصهم معاكم. تاني حاجة ننصحكم بها البنات، كي تحبوا ديروا الخبيزات تاع les sandwichs كي تروحوا تشريهم خيروا دائما الخبز اللي يجي ما يكونش طايب بزاف، باش من بعد كي تحمروهم يجي هذاك الخطوط يجيو باينين فيهم ويجيو تاني مقرمشين. mais لو كان تشرو الخبز اللي يكون طايب بزاف ما راحش يعني هاد الخطوط يبانوا وما راحش يجي بالقوام المطلوب. هذا ما كان. شوفوا كيفاش جاو الخبيلات هادو. وكان هذا هو la vidéo تاع اليوم، اللي ان شاء الله برك يكون عجبكم. ان شاء الله كنت جيتكم خفيفة ظريفة على قلوبكم. واش نقول لكم يا الزينات، كثروا لي les j'aime، كثروا لي الدعم في القناة. واش نقول لكم تاني، نخليكم على خير، وما تنساوش الصلاة على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، والاستغفار والتسبيح. خليو دائما عطروا دائما يومكم بذكر الله. نخليكم على خير، نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله ان كان في العمر بقية. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم، bye bye.